الفايكنج محاربو البحار الغامضون، شعب بحري شجاع وعنيد والأكثر شهرة وخطورة في العصور الوسطى. اشتهروا بغاراتهم البحرية وحرفهم اليدوية المتقنة وآلهتهم الأسطورية. يعتبرون من أكثر الشعوب تأثيرا في التاريخ الأوروبي. لم يكونوا أمة موحدة بل مجموعة من القبائل الجرمانية التي عاشت في مناطق اسكندنافيا الحديثة، بما في ذلك النرويج والسويد والدنمارك. كانوا بحارة ماهرين للغاية، فقد بنوا سفنا قوية وسريعة يمكنها الإبحار في البحار والمحيطات الشاسعة. كما اشتهر الفايكنج بغاراتهم على المناطق الساحلية في أوروبا، حيث كانوا يسرقون الثروات والأسرى ويحرقون القرى. استمرت هذه الغارات لعدة قرون، مما أثار الرعب في قلوب الأوروبيين. وعلى الرغم من سمعتهم كمحاربين، كان الفايكنج أيضا تجارا ماهرين وحرفيين متقنين، فقد أسسوا مستعمرات في أيسلندا وغرينلاند وأمريكا الشمالية، وكانوا يتاجرون مع العديد من الشعوب في أوروبا والشرق الأوسط. كما اشتهروا بصناعاتهم اليدوية مثل صناعة السيوف والدروع والمجوهرات. كان الفايكنج يعبدون مجموعة من الآلهة التي كانت تمثل قوى الطبيعة والحياة والموت، مثل أودين وثور وفيريا ولوكي وغيرهم. ولأساطير الفايكنج تأثير كبير على الثقافة الغربية، حيث ظهرت شخصياتها وأحداثها في العديد من الأعمال الأدبية والفنية والأفلام، مثل فيلم ثور، حيث جسد شخصيات أودين وثور وفيريا ولوكي. كما أن أساطير الفايكنج كانت مصدر إلهام للعديد من الكتاب والشعراء والفنانين على مر العصور. كان الفايكنج يؤمنون بالحياة بعد الموت، وكانوا يعتقدون أن الأبطال الشجعان الذين يموتون في المعركة سينضمون إلى أودين في فالالا، وهي قاعة في الفالهالا، حيث يشربون الخمر ويقاتلون كل يوم. أما أولئك الذين يموتون من أمراض أو شيخوخة، فكانوا يعتقدون أنهم سيذهبون إلى هيل، وهي عالم تحت الأرض تحكمه إلهة الموت هيل. بدأت قوة الفايكنج في التراجع تدريجيا في القرن ال11 الميلادي، حيث انتشر الدين المسيحي في المناطق التي سيطر عليها الفايكنج، مما أدى إلى تغير معتقداتهم وعاداتهم. كما أدت التغيرات المناخية إلى تدهور الزراعة في مناطق اسكندنافيا، مما أجبر الكثير من الفايكنج على الهجرة أو التكيف مع ظروف جديدة. وتزامن ذلك مع تأسيس الدول في أوروبا مثل إنجلترا وفرنسا، مما أدى إلى تقوية دفاعات هذه الدول ضد غارات الفايكنج. وعلى الرغم من زوال عصر الفايكنج، إلا أن إرثهم لا يزال حاضرا حتى اليوم، فقد تركوا بصمة واضحة على الثقافة واللغة والأساطير في العديد من البلدان الأوروبية. كما أن اكتشافاتهم الجغرافية وسفنهم المتطورة كانت بمثابة نقطة تحول في تاريخ الملاحة البحرية. أعزائنا المتابعين، نرجو أن تكونوا قد استمتعتم في هذه المعلومات الشاملة حول قوم كانوا في وقت مضى أسياد اسكندنافيا وغرينلاند. إن أعجبكم المحتوى نرجو الاشتراك وتفعيل زر الجرس ودعم القناة. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد عندما ينسج الصوت معنى الحرف.